Good morning يا تامن. How are you يا miss? Today is Tuesday, the 9th of February 2021. On this day يا miss, we will continue reading Unit 5 and explaining it. Yesterday we read paragraph number A, B and C, D. Now we will continue paragraphs number E and F, and we will do some of the exercises from here. Okay, now let's start with paragraph number E. Number E: Hall's language level is the same as an 18-month-old baby and its vocabulary is growing fast. يعني هون بقول لك إنه مستوى اللغة اللي عند هول، مثل ما حكينا هذا البرنامج، هي نفس مستوى ال baby أو نفس عمر ال baby اللي عمره 18 شهر، بنفس مفرداته. كيف بيتحدث ال baby، كيف بيتنمو مفرداته، نفس الشيء هذا هول بيتحدث بمفرداته بيتنمو بالضبط مثل الطفل اللي عمره 18 شهر. It can now make words into sentences. هلا ممكن يعمل يكون كلمات ويعملهم جملة. كيف ال baby، كيف ال baby ببلش بكلمات، بعدين بصير بعد الكلمات يعمل جملة كاملة، وهكذا هذا البرنامج هول. Hall knows that monkeys eat bananas. طبعا هول بيعرف إنه القرود بتأكل banana. It also enjoys games and bedtime stories. وهو أيضا يستمتع كتير باللعب، وكمان بيستمتع أو بيحب القصص ما قبل النوم. The same as a small child، بالضبط مثل الطفل الصغير. كيف الطفل الصغير بحب يلعب game، كيف الطفل بحب يلعب أو يسمع، sorry، قصص اللي قبل النوم. Now في عندك quotes، معناته في كلام حدا بيحكي. I'll read you a story later، انتهى الكلام. His teacher promises. إذا معلمته أو معلمونه اللي بيعلموه لهذا هول قالوا له سوف نخبرك قصة لاحقا. طبعا المعلم بيوعد. Thank you. طبعا في quotes كمان. Thank you mommy. في عندك حدا رد عليه، مين اللي رد؟ Replies هول. إذا هول رد على ال teacher لما قال له I will read you a story، قال له thank you mommy. طبعا هو بيعتبره كأنه mommy. Hall calls his teacher mommy، زي ما حكيت انه الهول بيعتبر انه ال teacher اللي بيعلمه mommy، and she admits that she now calls Hall him or not it. يعني هلا كمان ال teacher تاعيته بتعترف انه هلا هي بتقول لهول him، him يعني على اساس انه ضمير مذكر، not it يعني مش انه غير عاقل. احنا بنعرف انه ال it لضمير غير عاقل، ولكن هي بتعتبر انه هول هو عبارة عن انسان بشري مذكر، فعشان هيك بتقول عنه him not it. With modern computers، بالكمبيوترات الحديثة، we can send emails، نستطيع أن نبعث الإيميلات، surf website، وكمان نستطيع أن نتصفح النت، and you play complicated games، وتستطيع أن تلعب الألعاب المعقدة أو الصعبة. But powerful programs like HAL actually learn from humans. ولكن برامج قوية وضخمة مثل برنامج هول هو حقيقة يتعلم من البشر. Anybody can talk to Hall، يعني أي حدا ممكن إنه يستطيع إنه يتحدث مع هول. But remember، ولكن تذكر، when you speak، عندما أنت تتحدث، Hall will learn from you. يعني هول رح يسمع منك. أنت بتحكي معاه هو رح يتحدث، أنت بتتحدث له بس هو رح يسمع منك ورح يتعلم منك. He will learn from you, and computers that can learn need good parents. طبعا الكمبيوترات اللي بتتعلم بحاجة إنها يكون عندها والدين جيدين. يعني لما تتحدث مع البرنامج تحدث بأسلوب أدبي متعلم مؤدب، عشان نفس البرنامج يتعلم ويحكي مثلك. Okay، هيك بكون خلصت ال text for unit 5. Please يا miss read the text correctly. طبعا لقدام شوي I will ask you to send for me some voices from you for paragraphs from A to F to put the mark for the first month. Okay, now let's do exercises or let's answer the questions about this text. يلا، come on, wait for me.